جبت منه كمان المقاس الاكبر شويه. انا بقى بحب اللي بيبقى فيه ايه التوزيعه دي اكتر، يعني تبقى باينه كده. مبحبش اللي هو الفيروز الساده. طبعا كل ما المقاس بقى اكبر يا بنات كل ما السعر بقى اكتر. يعني ده كان ب20. جبت لون الربر الخطير ده الجامايكا ده، اهو الوانه تحفه. ده ب7.